تعد كوريا الشمالية واحدة من أفقر الدول في العالم، ومع ذلك فهي أيضا واحدة من التسع قوى النووية الموجودة في العالم. وهذا وضع اسم كوريا الشمالية إلى جانب العمالقة الاقتصاديين مثل الولايات المتحدة والصين بسبب قدرتها النووية. ولعلمكم، هذه الصواريخ البالستية الكورية بعيدة المدى قادرة على ضرب أي هدف تقريبا في العالم. وهذا السلاح ليس بجديد عن كوريا الشمالية التي تمتلكه منذ فترة ليست بالبسيطة، وهذا ما يحفز كيم جونغ أون لاستخدام خطابات ساخنة ضد دول مثل كوريا الجنوبية والولايات المتحدة الأمريكية. ولكن احتفال الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون في العام الجديد وسط تحشد كبير هذه المرة رفع حالة التأهب وأعلن عن أسلحة جديدة لبلاده، وقام بتوجيه تهديدات جديدة للغرب. كما دعا كيم قادته العسكريين إلى الاستعداد لإبادة الولايات المتحدة وكوريا الجنوبية تماما إذا تم استفزاز بلاده، نظرا لأن كوريا الشمالية تمتلك ترسانة من الأسلحة النووية الاستراتيجية والتي تمثل أولوية وطنية للبلاد حسب رأيه، وهي حجر الزاوية للدفاع الوطني لكوريا الشمالية. ولا يرى كيم جونغ أون أي سبب للانحراف عن هذا المسار الدفاعي لبلاده الذي يسبب له العداوات مع الغرب. ولكن هذا لم يمنع النظام الكوري من تطوير علاقاته الثنائية مع روسيا الاتحادية خاصة خلال العام الماضي. مع العلم، توجد مجاعة مستمرة في كوريا الشمالية كل سنة تؤدي بحياة العشرات بل المئات من الكوريين الشماليين، وهذا ما يدفعنا للتساؤل: كيف تمكنت دولة تواجه مجاعة وتواجه عقوبات ضخمة من الغرب مع مستوى دخل شبه معدوم، حيث يكسب الشخص العادي أقل من $3 يوميا، من بناء مثل هذه الترسانة النووية الباهظة من حيث الثمن التي قد تكون قادرة على ضرب الأهداف مثل نيويورك أو واشنطن بطريقة سهلة؟ هذا ما سوف أجيب عنه بعد هذا الانترو. مرحبا بكم في قناة عرب شو بلاس. أنا حمدي القروي. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، ونعود بعد هذا الانترو. يعود برنامج الأسلحة النووية لكوريا الشمالية إلى الأب المؤسس للبلاد كيم إيل سونغ، الذي طلب المساعدة من الاتحاد السوفيتي للبدء في بناء برنامج نووي ادعى أنه لأغراض السلمية لتوفير الطاقة. لكن هذا البرنامج بالتأكيد أخذ منعطفا تحت حكم الأب كيم، وأصبح برنامجا مخصصا لأغراض عسكرية، حيث بدأت الطموحات النووية لكوريا الشمالية تتشكل في عام 1979 مع بناء مفاعل نووي بقدرة 5 ميجاوات في منشأة يونغانغ الذرية شمال بيونغ يانغ. عندما تولى كيم جونغ إيل السلطة بعد وفاة والده في عام 1994، دخلت البلاد في فترة مجاعة، وكان اقتصاد كوريا الشمالية يتقلص منذ انهيار الاتحاد السوفيتي، وكان يعاني من فقدان العديد من الشركاء التجاريين، لدرجة أن الدولة لجأت إلى المساعدات الغذائية الخارجية وقامت بتحويل الأموال المتأتية من الضرائب على الشعب نحو برنامج الأسلحة النووية. وفي هذا السياق قرر كيم اختبار أول صاروخ باليستي متعدد المهام للبلاد في عام 1998 مع رفع سقف طموحات الدولة باستخدام الأسلحة النووية على الصواريخ البالستية مستقبلا. وأصبحت المنشآت النووية الشابة المصدر الوحيد لكوريا الشمالية للبلوتونيوم الذي تم استخدامه بالفعل في أول تجربة نووية سنة 2006. كما استثمر كيم جونغ أون الثالث، أي كيم الابن، أي الرئيس الحالي لكوريا الشمالية، بشكل استراتيجي للغاية في الأسلحة النووية، وهي الطريقة الأمثل بالنسبة له للبقاء في الحكم، عبر جعل موارد الدولة تصب في صالح بناء أسلحة الدمار الشامل التي يعتقد أنها ستساعد في الدفاع عن كوريا الشمالية.
وتكون أيضا بمثابة مصدر للشرعية بالنسبة له. في هذا السياق يقول أحد الخبراء أن كوريا الشمالية قامت ببناء ترسانة نووية هائلة بالنسبة لحجمها الاقتصادي، وهذا أمر نادر للغاية، إن لم نقل شبه مستحيل في عصرنا الحالي. واليوم يمكن للكوريين الشماليين تعريض الولايات المتحدة الأمريكية بأكملها وأستراليا وأجزاء من أوروبا للحظر من خلال صواريخهم البالستية ذات المدى البعيد والقادرة على حمل رؤوس نووية. وبحسب تقارير أمريكية يفترض أن لكوريا الجنوبية ما لا يقل عن 50 رأسا نوويا يمكن استخدامها في سياق الحرب. وما مكن كوريا الشمالية من التفوق في التكنولوجيا العسكرية المتقدمة أنها طورت برنامجها بصفة محلية بالاعتماد على جيش من العلماء والمهندسين، ولتأتي نتائج هذا السعي الدؤوب في الربع الأول من يوليو عام 2017، حيث أجرى الكوريون الشماليون أول اختبار لهم على إطلاق لصاروخ باليستي عابر للقارات منذ ذلك الحين. وقد حققوا تقدما مهما، حيث يقول الخبراء أنهم قاموا بتطوير أنظمتهم الصاروخية للإطلاق بسرعة أكبر، وقد قاموا باستخدام الوقود الصلب بدلا من الوقود السائل. وللحصول على الوقود الصلب في حد ذاته يحتاج إلى تكنولوجيا معقدة للحصول عليه، ما يعني أن الكوريون الشماليون قادرون في حالة حدوث أزمة خطيرة مع كوريا الجنوبية على إطلاق الصواريخ بسرعة أكبر، مما يعني أيضا أن الولايات المتحدة لديها وقت أقل بكثير لمطاردة تلك الصواريخ وتدميرها بشكل استباقي قبل وصولها للتراب الأمريكي. وتقول كوريا الشمالية أنها تختبر صاروخا باليستيا جديدا مصمما لنشر مركبة هايبرسونيك جيلد، كما أنها تعمل أيضا على تصغير الرؤوس الحربية النووية ورفع كفاءتها، لأن تقليل وزنها يعني قدرة أكبر للصاروخ على المناورة وسرعة أكثر ومدى أطول. ويمكن وضع هذا النوع من الصواريخ على العديد من أنواع الأسلحة وفقا لمسؤولي المخابرات الأمريكية. كما أن كوريا الشمالية لم تزعم منذ فترة طويلة أن لديها الأسلحة التي تمكنها من القيام بذلك، ولكننا لم نرى الدليل حتى اليوم. كما أن تطوير مثل هذه الصواريخ ليس الشيء الوحيد الذي يثير قلق الخبراء، بل إن العلاقات الثنائية مع روسيا تمثل خطرا آخر لا يمكن التغافل عنه. فقيام الرئيس الروسي بوتين بزيارة نادرة إلى كوريا الشمالية ليس من قبيل الصدفة، خاصة وأن روسيا ثاني أكبر مصدر للسلاح في العالم قبل الحرب الأوكرانية، وتعتبر كوريا الشمالية موردا حاسما للأسلحة الموجهة لروسيا بمناسبة حربها الأخيرة في أوكرانيا. وقد حاول كيم جونغ أون وفلاديمير بوتين هذه العلاقة إلى شراكة استراتيجية، خاصة وأن كوريا الشمالية تعاني منذ عدة سنوات من العقوبات التي فرضها عليها الغرب، وهي من أكثر العقوبات صرامة في العالم. والآن مع روسيا أصبح بإمكان كوريا الوصول إلى التقنيات الروسية المهمة، حيث يمكن للروس منح الكوريين الشماليين إمكانية الوصول إلى المواد الخام المتوفرة في روسيا بكثرة، والتي ستسمح لكيم بتحقيق العديد من أهدافه مثل تحديث قواته النووية وتنويعها. إذن هذه فرصة كبيرة لكيم جونغ أون. لهذا نرى أن كوريا الشمالية توفر معدات عسكرية لروسيا لمواصلة عدوانها على أوكرانيا، وفي نفس الوقت نرى أيضا أن روسيا تقدم الدعم التكنولوجي لكوريا الشمالية من أجل جيشها، ولا تستهين بهذا الدعم الذي تشتد الحاجة إليه في كوريا، وفي حال فقدانه يمكن أن يكون أكبر هزة لاقتصادها منذ تولي كيم جونغ أون السلطة قبل حوالي 12 عام. وفي هذا السياق يرى العديد من الخبراء أن دعم فلاديمير بوتين لكيم جونغ أون وكوريا الشمالية ليس أقل من تذكرة يناصيب جيوسياسية يضمن بها حليفا إلى صفه في حربه ضد سياسة القطب الواحد في العالم لأمريكا. كما يرى الروس كوريا الشمالية بمثابة سوق لتصدير منتجاتهم، حيث يصدر الروس الغذاء للكوريين الشماليين، وهو ما يساعد في تخفيف بعض الصعوبات الاقتصادية التي يواجهها النظام الكوري وشعبه المفقر. كما يوفر الروس الدعم لكوريا الشمالية في الأمم المتحدة
من أجل إبراز قوة روسيا على الساحة الدولية. كما أنكرت كل من روسيا وكوريا الشمالية اتهامات عمليات نقل الأسلحة، بينما كان دعم كوريا الشمالية لروسيا يتصدر عناوين الأخبار الأخيرة. بالإضافة إلى هذا، تفيد التقارير الغربية أن كوريا تقدم أيضا مساعدات عسكرية لدول ومنظمات أخرى. ويقول القائد الأعلى للجيش في سيول أن قذائف المدفعية التي تم العثور عليها بالقرب من الحدود الإسرائيلية من المحتمل أن يكون قد تم تصديرها من كوريا الشمالية، وهذا مصدر من مصادر تمويل كوريا الشمالية لبرنامجها النووي، والذي يعتمد على بيع الأسلحة لكل الدول المعادية للتوجه الغربي وتنظيماته، حيث تبنت كوريا الشمالية سياسة التصنيع العسكري أولاً، وهذا يبرز الإنفاق الضخم على الأمن مع إبقاء الأموال بعيدة عن أجزاء أخرى من الاقتصاد مثل الصحة والنقل وغيره من القطاعات الأساسية. ورغم هذا تبلغ الميزانية العسكرية لكوريا الشمالية مجرد جزء صغير مما تنفقه الدول الكبرى على الدفاع. فتخيلوا أن ميزانية الدفاع الكورية تقدر بما يتراوح بين 7 إلى 11 مليار دولار سنويا، وهذا في اقتصاد يقدر بنحو 25 مليار دولار سنويا وفقا للبنك المركزي لكوريا الجنوبية. بالتالي ميزانية دولة مثل الأردن أو تونس هي أعلى من ميزانية كوريا الشمالية، التي دائما تحتل حيزا مهما في نشرات الأخبار في عالمنا العربي بوصفها واحدة من عدد قليل من الدول التي تمتلك رؤوسا حربية نووية، كما أنها كذلك واحدة من أكثر الدول فقرا ونيزالا. فكيف تمول الدولة برنامجها العسكري الضخم؟ الجواب يكمن جزئيا في الجريمة السبريانية. يقول المسؤولون الأمريكيون أن حوالي 40% من تمويل البرنامج النووي الكوري الشمالي يعتقد أنه يأتي من السرقات السيبرانية، حيث من الصعب للغاية تحديد أين تذهب الأموال عندما يتعلق الأمر بكوريا الشمالية، لأن كل شيء تقريبا مملوك للدولة ويعمل الجميع لصالح الدولة. وهذا يعني إلى حد ما أن كل شخص في كوريا يساعد في توفير التمويل للبرنامج النووي الكوري الشمالي. هذه الدولة المنبوذة عالميا تهربت من العقوبات لعقود من الزمن. فوفقا لتقرير مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة، أرسلت كوريا موظفيها إلى الخارج إلى روسيا والصين لكسب العملة الصعبة، كما كسبت المليارات الدولارات من تجارة المخدرات وبيع الأسلحة والعملات المزيفة وفقا لتقارير مجموعة حقوق الإنسان. كل هذا يدفعنا للتساؤل: لماذا يفعل كيم جونغ أون هذه التجاوزات والجرائم بحق شعبه؟ الجواب حسب عدة خبراء يكمن في جعل البلاد دائما في حالة تأهب قصوى من أجل توريث السلطة للجيل القادم من عائلة كيم، لضمان استمرار نظام كوريا الشمالية في البقاء، لأنه لا يمكن لأي شخص المطالبة بتغيير قيادة بلاده وهي في حالة استنفار دائم وتأهب لحرب عالمية. واللجوء المتعمد إلى الحرب من شأنه أن يؤدي إلى تحقيق آمال القيادة من خلال ترسانتها النووية، وفي الحقيقة الحرب التي يدعو لها قادة كوريا لا تحقق هذا الهدف بشكل مباشر. لذا فإن كيم جونغ أون لا يستعد للحرب في حد ذاتها، لكنه يضمن أنه إذا جاء ذلك اليوم فإن الكوريين الشماليين سيكونون مستعدين لخوض تلك الحرب بالأسلحة التقليدية وخاصة النووية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس.